كيف فيك تقص هذا الحبل ايه بدون ما يوقع الموبايل. ايوه، حط الموبايل هون وقصي، خلص ما بيقع. ما بصير تمسك الموبايل ابدا، بدك تضل هيك ماسك الحبل وتقص. يعني لازم قص هاد هون. ايه. ما حتحزر هاد، انا بدي حزر مين. لحظة لحظة، ما اعطيتني مجال، لحظة. كيف فينا نقص الحبل بدون ما يوقع الموبايل؟ قصي. اقصه هيك؟ لا هيك غلط. صار لي احكي ماما. طب خلينا نسال بيرلا. بيرلا شو رايك؟ هاي حتى تقولوا ليش ما بتشارك معنا. شوف كثير سهلة، كثير سهلة ما شاء الله. شوف اول شيء نعمل عقده، شايف هاي العقدة؟ ايه. هلا بنقص هيك. لا لحظة بيوقع. هيك بنكون قصينا الحبل بدون ما يوقع الموبايل. الله اكبر، والله ذكية. لك.